مش عاوزك تقعد مع امك كتير عشان دماغك ما تلحس، وعاوزك تنتبه يا احمد ده ايه الانوار دي؟ المكان ده شكله حلو قوي وفخم كده. جميل. ما تيجي نخش نشوف فيه ايه؟ مش كل حته بقى فيه نور نخش بقى، اكيد بقى افتتاح ولا حاجه. تعالى بس ما نخش نشوف يا احمد، مش هنتاخر. تعالى. مش هشوف حاجه وانت روحي بص. بقول لك تعالى بقى مش هنتاخر. يا شيماء قلت لا يا شيماء. الله مساء النور، ازي حضرتك؟ الحمد لله، ازي حضرتك؟ الله الله، ايه الحاجات الحلوه دي؟ انا عايزه من ده. جميل قوي. طب تعالى نشوف اللي جوه، الحاجات حلوه جوه. خلاص يا شيماء. تعالى شيماء الناس. تعالى، انا عايزه من ده. انت عاوزه من ده ولا عاوزه من ده؟ طب اخر حاجه الالوان دي حلوه قوي، انا بحبها. ازيك يا استاذ، عامل ايه؟ الله الله، انا عايزه من ده. عاوزه من ده. انا نفسي اعرف حاجه، بص انت طولك قد ايه وتبص البتاع قد ايه؟ قصير يعني، هو انت اي حاجه عاوزاها وخلاص؟ وعايزه من ده. معلش بس عشان هي حالتها النفسيه تعبانه شويه وكده، معلش ممكن الف لنا واحد بس منه؟ تحت امرك. واحد بس ماشي؟ وانت؟ تعالى نشوف نختار له حاجه فوق. هنختار؟ ماشي. ماشي يلا. اوه ده شكله بقى الرجالي. تعالى نبص كده. الله، ايه الحاجات الجميله دي؟ الله، ده حلو عليا؟ لا مش حلو. ايه؟ مش حلو، لون كاتم كده ومش حلو. انا عارف انت عاوزه تجيبي كله لبسك انت، بس مش بصي بتكرهي نفسك لما تشوفيني بجيب حاجه ليا. هو انت دلوقتي بقى معاك فلوس؟ لا انا مش حوار معايا فلوس، هو انا جبت لبس ابدا في حياتي؟ انت اللي بتروحي تلبسي وتروحي تجيبي لبس كل شويه مش عارف ايه، في ايه لما انا اجيب لي؟ يعني انت جايبه لي 50 60 حاجه تحت. طب مش هو هنجيب انت لي ايه؟ الغلبان ده؟ هو انت مخك ضرب فيها؟ شيماء ما تتعدلي يا شيماء. الناس على فكره بيبصوا لنا بس بيقولوا العالم ديت مجانين ولا ايه؟ نقششه زوجتك ثم زوجتك ثم زوجتك. نشتري الحاجات الحريم الاول، ولو فات حاجه من المرتب نبقى نجيب الرجالي. ماشي يا شيماء، ربنا يسهل. طب ماشي، بقول لحضرتك ممكن اسيبهم بس كده لحد ما اشوف حاجه تحت؟ وممكن نرجع بس البنطلون ده كمان يعني، معلش. معلش ممكن بس الحاجات دي تلفهم لي وتنزلهم لي تحت على الكاشير؟ ماشي ماشي. ودول بقى وديت برضه ماشي، دي لوحدها. خلاص تعالى. يلا يلا يا حبيبي، يلا يا حبيبي. ايه ده؟ ايه اللي انت ماسكاه ده يا شيماء؟ دي حاجات بسيطه هنشتريها لعبد الرحمن. طب والبناطيل ليه يا شيماء؟ ما عنده قد كده يا شيماء. بنطلون حلو. لا البنطلون ده يرجع يا حبيبتي، معلش البنطلون ده يرجع. الحق يا عبد الرحمن، بابا عايز يرجع البنطلون. ولا البنطلون، انت عندك بناطيل قد كده؟ انت عندك بناطيل؟ ما لازم بقى نشتري لي انت هتدوخيني. انت هتحرم الولد. هتدوخيني يا بنتي ولا هات يا ولا عيب، انا ابوك يلا عيب. هات يا ست. الولد صغير هنا يا شاشة، الولد صغير ما تحرموش من حاجة. انت عاوز تدوخيني يعني؟ انت عاوز تدوخيني؟ دي صعبة بقى. هتعمل ايه؟ هتشتري دي؟ واش الله ماشي. هتجيب ايه تاني بقى؟ عايز المضرب ده عشان انا وانت بقى نبقى نلعب بولينج وكده. لا شاشة إيه؟ انا عايزه اشتري دي، حلوه قوي. وافضل الله الف جميل كده. أوي. ماشي، روح اشتريها مكان ربنا يهديكي. روح بس روح هنجيبها واحنا ماشيين. مجنونه، ما تسمعش كلام. انا عايز بقى ده. عاوز ده؟ اه. ايه ده؟ وعاوزين دي؟ مش عاوزين الحاجات اللي هناك دي؟ ايه ده؟ ماشي، بصوا بقى انتوا عاوزين ايه؟ كله. يلا يا ولاد، انتوا عاوزين دي كمان؟
ايه ده في ايه؟ مش عاوزه ليه؟ مش عاوزه في ايه؟ ليه؟ ايه يا نقشاشه ايه اللي عاوز جرالك؟ في ايه يا نقشاشه مش كده؟ بتاع اللي كده خلاص مش عايزين حاجه. عاوزة- طب ولا- ولا. طبق طاير كمان يا نهار ابيض. عاوزين ايه تاني؟ لا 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 لا. عاوزين ايه تاني؟ لا عاوزين خلاص لا عاوزين ايه خلاص تاني؟ لا خلاص يا هتعوزي نقشاشه. حاجه تاني؟ انت اتجننت ولا هتعوزي حاجه ايه؟ تاني؟ لك ولا الشغلانه دي والله العظيم اقسم بالله قول لي يا حسبنا الله ربنا ياخدها يعني.